اهلا وسهلا بكم. كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع رمضان؟ كي دايرين مع الصيام؟ كي دايرين مع الصهير؟ نتمنىكم كلكم تكونوا مزيانين في اتم الصحه والعافيه، وفي النفسيه تكون ان شاء الله مزيانه، وكل شيء المهم الحمد لله يكون بخير وعلى خير. اتم الصحه والنفسيه. اليوم بغيت نهضر معاكم على كيفاش نحببوا لولادنا الصيام. بالخصوص يعني بالخصوص انا كنتكلم على ولاد الغربه، الولاد اللي يكونوا عايشين في المهجر، لانه صعيب عليهم. الناس اللي عايشين في البلاد وعايشين في دوله، الولاد اللي اللي كيكونوا عايشين في دولتهم في دوله اسلاميه، فما عندوش مشكل اكثر من الاولاد اللي تيكونوا عايشين في الغربه. علاش عندهم مشكل كبير؟ عندهم مشكل يعني عندهم واحد مسؤوليه اكثر وكبيره بزاف، وحنا عندنا مسؤوليه كبيره بزاف اللي كنعيشوا في الغربه. علاش؟ لسبب واحد، انهم في بلاد مثلا في بلاد المسلمين، او في بلادنا، يعني بصفه عامه في بلادنا العرب، في الدول العربيه، رمضان الولد ملي كيصوم، ملي كتشجعوا الام ديالو انه يصوم، او كتكون الدراسه، فكيمشي كيلقى الاصدقاء ديالو صايمين، كيلقى كل شيء صايم، يعني كاع الناس صايمه، ما عندوش المشكل كتير. بالعكس، واحد تيشجع الاخر باش يصوم، وكيهضروا على الصيام. واحد تيقول شنو غادي تفطر، واحد تيقول، واحد تيشوفوا الاجواء كاينه، وكل شيء، يعني كل شيء صايم، وكل شيء في طريق واحد. انما في الغربه ملي كنشجعوا الاولاد يصوموا، راه ملي كيمشيو ولادنا راهم تيشوفوا ما تيشوفوش بحال، ماشي بحال بلادنا كما قلت دابا. ملي كيخرج كيلقى كلشي صايم، كلشي بحال. هنا لا، في الغربه الولد كيصوم تيمشي للمدرسه، تيلقى مثلا اللي ماشي مسلمين ما صايمينش، ما كاينش الاجواء نهائيا. هو اللي تيكون يعني دار. بالخصوص كاينين اللي مثلا اللي ما فشي في القسم ديالهم بزاف المسلمين، تيكون بحال هو شاد واحد المشعل تيجاهد. يعني ماشي سهله بالنسبه لولاد الغربه، راه الله يحسن العوان. عرفتي باش تمشي وانت مازال صغير ويلا كتعلم، وما كيحشموك هذا، وحتى باش يفسروا، وحتى باش هذا، فكتكون يعني مساله ماشي سهله باش يصوم وهو في بلاد الغربه. يعني شكل ثاني. لهذا تنشجعوهم، وكيخصنا نعطيوهم مجهود اكثر من اللي كيعيش في بلاده. تيخصك تفسري لهم اكثر، وتيخصك مجهود معاهم اكثر، والخاطر اكثر، والخاطر ديال الخاطر كما تنقولوا. فباش الولد يمشي تلقى يعني اجواء كاينه رمضان في الدار، وكاين اجواء ديال الصيام ولكن ملي كيخرج للخارج ما تيلقاش ديك الاجواء، فتيولي مكونفيوزي، بحال اللي تيولي دايخ. ولكن دورنا كحنا كأمهات وكأباءات في الغربة أننا نعطيو مجهود أكثر من اللازم لولادنا، لأن خصنا نعرفوا وناخذوا بعين الاعتبار هذا الولد مسكين راه تيمشي كيلقى ثقافة برا ديفرنت، وثقافة في الدار ديفرنت. فباش ما يتكونفيوزاش خصنا نديروا له الخاطر كما قلت، ديال الخاطر نشريو له، نتقربوا منه بزاف، نديروا له كما حنا تنديروا دائما. هاد كاين اللي كيقول لك علاش كديروا الزينه في الدار؟ كنديروها لان ما كاينش برا عندنا الاجواء د رمضان. كنديروا الزينه في الدار، كنحاولوا نشريو لهم هما شي حاجه كتعجبهم، لا من ناحيه اللباس ولا من ناحيه الماكله. كنحاول ندير لهم الماكله اللي بغاو، اللي قالوها كندير. واخا صعيب، فاحنا كنتحملوا ان احنا والدين وعارفينهم مساكن، راه هما بحال كيأدي واحد الواجب وسط ناس ماشي بحالهم. حبذا لو كان مثلا تيقرا في مدرسه اسلاميه وكلشي مسلم وكلشي هذا، ولكن اللي كيقرا ماشي في مدرسه اسلاميه ومعاه يعني اللي ماشي مسلمين، فراه صعيبه عليه، ماشي سهله. حنا بدورنا تنبغيو اننا نقولوا لهم راه هذا الولد راه حنا كيخصنا نوفروا له الجو، ومن مثلا هو جاي صايم ونبقاو نناقشوه، لا نديروا له الخاطر، لانه كيف يعني
بركه عليه انه راه تيصوم وتيخرج وتيشوف ناس اخرين، وهو مازال صغير وما مستوعبش ومازال عنده مازال ما عندوش ديك الصبر يعني الكافي على انه يجاوب، انه مازال ما عندوش الاستدراك انه يجاوب علاش رمضان. واخا تيجاوبوا واخا تيقولوا احنا تنبينوا لهم، ولكن راه مساكن راه ماشي زعما راه ماشي سهل الامر انك تصوم وتخرج وتلقى ناس كياكلوا في اي بلاصه كاينه الماكله ولا المقاهي محلوله وكل شيء يعني كياكل وكل شيء يعني كيمارس حياته عاديه وهو صايم، فهو صغير ما تيفهمش. فحبذا اننا نعطيوهم الخاطر كما قلت، نشريو لهم، نديروا لهم في الطبله. انا في هذه الطبله اللي غادي نشارك معكم حاطه لهم الكيك بيرثدي كيك، يعني بحال الحلوه د لاكريم اللي كيقولوا هنا بيرثدي كيك، حاطه لهم الحلوه اللي كتعجبهم نحطها لهم. علاش لا؟ الا قالوا لي هوت دوغ غنديروا لهم، الا قالوا لي اي حاجه نعطيوهم الخاطر، لانهم بصح حنا ملي بدينا كنصوموا راه بدينا كنصوموا في بلادنا وعرفنا وفهمنا في بلادنا، عاد جينا كبار وفاهمين. ولكن هما صغار مساكن كتكون عندهم ثقافه في الدار في شكل، كيتلقبوا الشكل كيخرجوا لبرا كيلقاو شكل ثاني. فهاد الكونفيوز يعني هذا الدوخه ما بين، فتنتمناو انهم مساكن غير يكونوا متوازنين والله يعاونهم ويقويهم، لان ماشي ساهله. شحال مرات يسولوهم هما بالنسبه لهنا كنديين تيسولوهم علاش كتصوموا وعلاش كيجاوبوا تنقولوا لهم اشياء تجاوبوا، ولكن كتبقى مسكين هو ولد صغير طايش ما هذا. فاحنا اللي خصنا نكونوا نتحملوهم في هذا رمضان ونديروا معاهم الخاطر ونديروا معاهم اللي بغاو، يعني داك الحوايج اللي كانوا تيطلبوهم مش حال هادي نقدروا نشريوهم لهم في رمضان، واخا نزيروا نشريو لهم اللي بغاو ونديروا معاهم الخاطر، لان ماشي سهله. والله يقويهم ويقوينا ويجعلنا نبلغوا لهم الرساله ديال الصيام. راه كما قلت في الفيديو اللي سابق، راه ماشي الصيام غير مساله ديال غير مساله تصوم وصافي، راه عنده بزاف ديال المميزات، انه تينقي لنا الجسد من السموم الا قدرنا ناكلوا من بعد من نصوموا ناكلوا ماكله صحيه. كيعلمنا الصبر، كيعلمنا الانسان الفقير اللي ما لقياش ما ياكل شنو مسكين باش كيحس. كيعلمنا النعمه اللي كنا كناكلوا دائما وكناكلوها وغير كان الصباح الشيه ليل النهار ناكلوا ما عندناش مشكل. فهذا الشيء حنا كنعلموه لولادنا، ولكن ولادنا مازال صغار ما تيتمكنوش حتى يكبروا حتى هما. ولكن هذه المرحله الصغيره يعني في رمضان نعاونوهم من واخا يديروا شي حوايج يعني ماشي هي هذيك، نحاولوا ما نتفاداو، لان يكفي انهم تيصوموا تيخرجوا كما قلنا تيشوفوا واحد تيصوم واحد ما تيصومش، بالخصوص في الغربه ولاد الغربه. الله يعطيهم الصبر والعزيمه ويعاون الوالدين على التربيه والتربيه الصحيحه. راه يعني ماشي سهله باش تربي وباش تعلم وباش يعني يشد الطريق الصحيح. فالله الله يعاون كل الوالدين في الغربه على اولادهم. وصراحه يعني احنا ماشي كيصوموا وكيمشي وكيقولوا لهم على الصايمين ولا هذا، بالعكس ولاو هاد السنين الاخيره يعني بصراحه يعني الكنديين كيحترموا، وبالعكس ولاو كيقولوا لنا رمضان سعيد ولاو كريم، ولاو كيعرفوا الاعياد ديالنا وتيعرفوا رمضان تيعرفوا كل شيء وتيريسبكتو يعني تيحترموا. ولكن احنا تنحترموهم، ولكن الدور د ولادنا باش يكبروا هما وسط منهم يعني عندهم هذوك عندهم ثقافه وهذو عندهم ثقافه، هذو عندهم دين وهذو عندهم دين. فماشي سهل على الوليدات، لان الوليدات يا الله فاحنا الكبار اللي لازم نعرفوا هاد المسؤوليه ديال ولادنا وسط يعني وسط ناس ماشي هما نفس الديانه. فهذه راه مسؤوليه الوالدين. وتنقول لكم من خلال هذا الفيديو انا غنشارك معكم الطبله اللي حطيت لهم فيها. انا غير نشارك معكم باش نوريكم. راه حطيت لهم داكشي اللي كيبغيو هما. مره كندير داكشي اللي كيبغيو، واخا انا شي في الايام العاديه تنقول لهم لا ما تاكلوش هذه ما تاكلوش هذه، ولكن كنحط لهم مره داكشي حطيت لهم في علاش ما نحطش الا كانوا غادي يصوموا ويفرحوا بشي حاجه حطيتها لهم في الطبله غنحطها لهم واخا تكون شنو ما بغات تكون. فحطيت لهم في الطبله حطيت لهم الحلوه د لاكريم حنا تنقولوا بغاوها، قالوا لي شري لنا هذه، شريتها لهم حطيتها لهم باش نشجعهم وندوزو نشوفوا الطبله. هذه هي الطبيله اللي صوبت اليوم. كاينه شلاضه، كاين الفلون، داك الشيء الحلو وهذاك
العسل والزبده كيذوبوا. هذه الحريره المغربيه غير انا تندير فيها الكرافس. هنايا كاين الكرافس محلي بلدي محلي رومي، كنزيد نقطعو بحال مرصويات كبار وكنديرو باش كيعطي ديك النكهه، حيت ما فيهش ديك النكهه. وهذيك هي الحلوه ديال لاكريم اللي حاطه لهم دابا. هما هادشي كله ما عندهم بغرض، قال لك غادي ياكلوا غير هذيك، ودايره لهم هاد الخبيزات اللي كيعجبوهم معمرين، تيعجبوهم بزاف الخبيزات معمرين. كاين الحريره، كاين ديك ليكاش. المهم هما داكشي كله ما غاديش يديوها فيه، قال لك غير غادي يفرقوا الصيام وغادي يمشيو لديك ديك الحلوه، غادي هي اللي غادي يتفاهموا معاها. هنا كاين شويه دجاج المسمن. المهم هادشي اللي كاين. الطبله وريتكم الطبله غير باش نوريكم، راني كنحط بعض المرات نحط الحلوه د لاكريم بعض المرات ملي كيطلبوها ليا، ماشي تقريبا يوميا وماشي كل يومين. المهم ملي كيطلبوها ليا مره كنديرها لهم، كنشري لهم داكشي اللي كيعجبهم هما، باش نشجعوهم وباش نخليهم يعني دائما عندهم واحد الهدف. كيصوموا راه غادي ياخذوا شي حاجه مزيانه، ماشي كيصوموا كدير انت بشهوتك انت، كتحط بشهوتك انت بداكشي اللي باغي. لا ضروري هما تسبق لهم الشهوه ديالهم هما، لانه حنا كبار وممكن نصبروا، ولكن هما اللي كما قلنا كيصوموا كيخرجوا المهم هذه هي الطبيله. تنتمنى هذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال بخير وعلى خير، وتنتمنى ما تنسونيش باللايك والشير والبارطاج مع اصحابكم وبالاشتراك بالقناه. وتنقول لكم فطوركم حتى نتوما بصحه فطوركم. وان شاء الله ان شاء الله يكون هذا الموضوع اللي هضرت عليه اليوم يعجبكم. ويلا الله يمسيكم على الف خير وتهلاو في راسكم. ويلا بسلامه.